القرعة ديال كاس افريقيا 2025 اللي غتنظم في المغرب، وهادو هما المجموعات خوتي اللي كاينين. و bien sûr حنا كتهمنا المجموعة ديالنا، مجموعة المغرب، لذلك تنتمناو نديو الكاس الافريقية وتكون هاد المرة مغربية. داكشي علاش بالاضافة النية خصنا activer الريه، حيت راك جيتي مع مالي، جزر القمر وحتى زامبيا. سي وليد حنا دايرين فيك النية، عندك غير تخوي بيا عافاك، راه اللي كفيني اللي فيا. يلا بركة عليا من القافيه باش ندوزو ندويو في واحد القضية. حيد عليا القضية وما فيها. وهذا اللوغو ديال هذا العام ان شاء الله مستوحى من التراث ديالنا، bien sûr غيتنظم في المغرب، donc شي حاجة كتمثل الهوية ديالنا والثقافة ديالنا اللي هو الزليج المغربي. ناضوا واحد الاخوان كيف ديما زعما وبقاو فيا والله لا قال خويا لا والكاف دارت هذاك اللوغو مستوحى من القميص ديال المنتخب ديالنا. وانا الكذب، اديداس براسها خرجت بواحد البلاغ قالت للمغرب mi dispiace، تنتاسف ليك المغرب موروزا، راه الزليج خويا ديالكم المغاربة سمحوا لينا، وحيدت لهم ال tenue قال لك ديالنا. وخرج اتحاد افريقيا براسو قال لهم شعار كاس افريقيا 2025 مستوحى من فن الفسيفساء المغربي الخالد. شو يقول لك داك خالد؟ راه ديال الشاب خالد و c'est la vie. كتبوا لك الفسيفساء باللغة العربية، كتبوا لك الزليج entre guillemets، كتبوا لك ب l'anglais باش تهدني ولا. وال page ديال الكاف تا الله يعطيها الصحة خويا خدامين الله ينصركم، تدخلي ليها تتحسي براسك جالس في شي رياض وكل زليج تتشعشع. شوف معايا الزليجه يا ربي وجا ديك التشعشيعه زينة. وان شاء.